Hi، كيفكم؟ أنا أحمد. اليوم جينا بفيديو جديد. اليوم بدنا نحكي عن مو vlogs. So فيديو مو vlog شو كان اسمه؟ تحدي قضيت 24 ساعة في session تحت المي. Interesting. يا ترى من وين شايف انا ال thumbnail من قبل؟ حاس حالي شايفه بس وين ما بعرف. كيفكم guys؟ ان شاء الله تكونوا تمام. لا انا مش منيح لانك طوشتني، ديني راح وبطل في اسمع. انت بتشوف انا بتسوي كثير فيديوهات بالسجن، بس لا، ليش لا؟ اليوم بتسوي سجن بالمسبح. Oh damn، سجن بالمسبح، okay. لا كمل كمل. لا انت بدك ايانا نموت، انت بدك ايانا نموت. ليك بيسان. لا بدك ايانا نموت موت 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 موت، يلا بدك ايانا نموت موت موت. Well guys, come on. اليوم فيديو في شغلات كثير. اوه اكيد خيي، انا كثير متحمس لاعرف شو الشغلات اللي كثير المتخبيه اللي طلع لنا هلا، صار عندي فضول اعرف، حمستني. Present, present. شوفي. Guys، لانا بتقول بيسان عندك هدية. اوه لانا طلع عندها هدية، ترى شو هدية لانا؟ خلينا نشوف، خلينا نشوف. Oh my God لانا، oh my God لانا. Oh, hell no! الله يقرفك يا لانا. اسمعوا ليكو guys، لانا مش طبيعية، هاي بتحب الصراصير، انتبهوا منها، الوضع مشكوك بأمره. في مشكل كبير، وين التواليت؟ ها ها ها. ما في حدا حيستعمل حمام قلب مسبح، او بالحالتين ما حيستعملوا حمام هن عم بيصوروا، الا اذا مو بيعمل هيك هذا شيء تاني، بس مو يعني غيره بيعمل. Wait، انا بلشت اخبص بالحكي. مو خيي تكفى، لا تستعمل حمام وانت عم تصور. كل هذا لازم بتسوي بوس لسمكة، بس مو بوس بس، لا بوس يعني لا no way. اول شيء بوس، بعدين لا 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 فرانك هديك لازم تسوي. لا One kiss. It's a one kiss. ايه عادي كلها بوسة، ولو كلها بوسة بتبوسها للسمكة، ها كلها بوسة، it's not big deal، كلنا بنبوس سمك. بكفي، ما بقى بدي اكمل فيديو بوس السمك لانه هذا اخر شيء انا توقعت اني اشوفه الصراحه. خيي مو انت بتحب السمك؟ صار مشكوك بامرك خيي، مبين السمك عم يتعرض للتحرش، يا متحرشين السمكه عم تتعرض للتحرش، وين حقوق السمك؟ يا جماعه ارفعوا هاشتاج على تويتر حقوق السمكه ولا للتحرش للسمك. Guys، هذا التحدي انه نغسل اسناننا تحت المي، يعني مع معجون كمان. شيء كثير غريب انه نفرش اسناننا تحت المي لانه حناكل حيدخل معجون. مي. ليه عم تشرح بالتفاصيل؟ لا ادخل ادخل بالمايك. ساعة بشوف كبيني بالمسبح، ساعة بشوف عم بيبوسوا سمك عم يتحرشوا فيها ميتة، وهلا عم بفرشوا سمك بمية المسبح واللي فيها حمام. إيه موش شو بيه خيي؟ شو القرف خيي؟ أنا عندي أحلى حل وبرتاح من تحرش السمك لأنه ضميري عم بيعذبني ما في أعمل، وبرتاح من كل شيء بهالدنيا. هو فاز، wow. طيب وين الفلوس؟ وين الفلوس؟ المشكلة مش هون، المشكلة مو vlogs حلب ام مسبحه، يعني هذا المسبح هون، هذا المحتوى هون، combine together صار محتوى. خليني اورجيكم انا شو قصدي، ممكن تفهموني وتحسوا بمعاناتي. ها؟ مسبح موز، خيي مو، صاحي انت شي خيي؟ مين بيعمل محتوى على مسبح موز؟ تركت كل شي بحياتك ما لقيت غير الموز؟ ها؟ قول شوفوا كم فيديو بالمسبح، حرفيا لو تجمعوا كل فيديوهات المسبح اللي هو عمله بيطلع اكثر من فيديوهات قناتي كلها. Bruh. هلا بعيدا عن ال topic تبع مو vlog، الناس اللي كانت مشتركه قبل بقناتي، انتم ملاحظين في شيء متغير فيي؟ لا لا مو شعري ولا بوجهي، ركزوا اكثر. جبت new mic. Yes، new mic، يعني ال quality صار احلى بالصوت. ان شاء الله ال quality الصوت يكون احسن، واعطوني رايكم كيف الصوت الصراحه، لانه انا حرفيا ما بعرف كيف رح يطلع الصوت، اذا منيح ولا مش منيح. اذا الفيديو طلع بيض في له سببين، اول سبب لانه فيديو مو vlogs مش حلو وردة فعلي كتير بيض لانه الفيديو بيض، وتاني شيء عشان المايك ممكن ما يكون منيح. So please خبروني بال comments اذا عجبكم المايك، قولوا لي. انا ليش عم بوس بالمايك؟ خبروني شو رايكم.